السلام عليكم الناس الزينين، الناس الغزالين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما نكثرش عليكم بزاف حيت هذا الفيديو هذا ندير لكم فيه نوضحوا لكم وتفهموا علاش حيدنا الفيديوهات اللي كاينين في هذه القناة كاملين. المهم جلسنا تفكرنا مع راسنا باش ما يكونش نفس المحتوى في كاع القنوات. جلسنا ولقينا واحد المحتوى الانسب لهذه القناة واللي طلبتوه منا نتوما وغادي يعجبكم بزاف بزاف بزاف، انا متاكدة. ان شاء الله باذن الله. وهذا المحتوى اللي غادي نديرو لكم ان شاء الله هو عبارة على قصص ديال الليل. اللي ما كيجيش النعاس يتصنت القناة مولات الخاتم. سمعتها مولات الخاتم. قناة مولات الخاتم. بما انه كيعجبكم تعاويد ماما، قررت انا وياها نديرو قناة فيها قصص كنعاودهم انا وياها. هذا المحتوى صراحة ما كاينش، كاين قصص تيعاودهم واحد. قررنا انا وماما نديرو لكم هذا المحتوى، نعاودو لكم بجوجنا قصص، وقصص واقعية. ولا نتوما لا عندكم شي قصص بغيتونا نعاودوهم باسماء مجهوله، ماشي زعما يكونوا اسماءكم الحقيقيه، صيفطوهم لينا. دابا نخليو لكم انستغرام فاش تواصلوا معنا ولا شي حاجة باش تصيفطوا لنا قصصكم ولا شي حاجة وقعت لكم نعاودوها نشاركوها مع الناس. بزاف ديال الناس كيقولوا لي سميرة ديري لنا قصص، ديري لنا قصص. انا عندي جوج قنوات، ما يمكنش ليا ندير محتوى قصص وداك الشيء، يعني غادي تخربقوا لي القنوات. فقررت انا وبنتي حورية باش نديروا هذه القناة فيها هي القصص، وكي قالت حورية قصص واقعية وقصص اللي كتوقع نيت الناس vrai، وقصص اللي كيقولوا لي الناس بخلال معرفتي بالناس وبخلال داخله السوشيال ميديا. كيصيفطوا لي الناس قصص كيقولوا لي اختي سميرة عاوديهم، الله يجازيك بخير عاودي لينا هاد القصص، ولكن ما تسميناش. بالنسبة لي انا داكشي باش قررت هاد القناة نديرها ديال القصص مولات الخاتم، وان شاء الله باذن الله غادي تكون زوينة وغادي تكون غادي تعجبكم ان شاء الله، وغادي يكونوا فيها قصص اللي هما سميتو جايات قصص واقعية. يعني اخوتي كي قلت لكم انا دابا كنطلق فيديو في القناة الاخرى عندي، كيقولوا لي الناس ديالي والمشاهدين الله يخليهم ليا ويخلي لكم حتى نتوما ما عز لكم، كيقولوا لي سميرة عافاك ديري لنا اختي القصص، راه كيعجبنا التعويض ديالك، راه التعويض ديالك كنرتاحوا فيه، راه التعويض ديالك كيجيب لنا النعاس، راه التعويض ديالك بزاف كنرتاحوا حتى نفسانيا. داكشي باش انا قلت ما غاديش نخذل المشاهدين ديالي وغادي ندير لهم هذه القناة خصيصا لهم فيها القصص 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 القصص، تيقولوا بركة. داكشي باش قررت اليوم ان شاء الله ندير لكم هذا الفيديو ونرميه لكم ان شاء الله. راه غادي نبداو فيها قريب، راه ما غاديش نطولوا بزاف. هذا الفيديو صورناه اليوم، ما عرفناش واش غادي يتلاح اليوم حتى نوجدوا لكم باش نرجعوا انطلاقة واحدة، فهمتوا؟ ماشي نبداو نقطعوا عليكم. اتفقتوا معايا الخوت الحباب باش ان شاء الله نبداو نرميو لكم كل نهار قصة، وكل نهار قصة في شكل، وكل نهار قصة واقعية وحجايات اللي كانوا كيعاودوا لنا حنا جدودنا وجداواتنا ووالدينا حتى هما قدام، حتى هما غادي نرميوهم لكم. بان هذه القناة ما غاديش يكون فيها الروتين، ما غاديش يكون فيها مقاليد، ما غاديش يكونوا فيها كوميديا، ما غاديش يكونوا فيها خرجات كيف القنوات. سيروا عندهم القناة الاخرى ولا عندي انا. المهم انا كنقدم نصائح للبنات وداكشي، اي حاجة كتخص غير البنات. المهم هاد القناة خصيصا درناها القصص حيتاش كيطلبوها من ماما بزاف، صافي قررنا ان بما ان ماما عزيزين على المشاهدين ديالها والناس اللي كيتبعوها، قررت انها تسمع على هضرتهم. كي قلت لكم اخوتي ان شاء الله هاد القناة غادي نديرها لكم غير القصص والحجايات. يعني كي قالت لكم حورية بنتي، الا عندكم شي قصة اولا شي وحده واقع عليها شي مشكل اولا شي وحده واقع عليها شي حاجة، تصيفط ليا في الانستغرام ولا تصيفط ليا في الخاص ان شاء الله باذن الله، وغادي نعاود القصة ديالتها كلها هي بالتفاصيل للناس، وغادي نوصل الصوت ديالها للناس، وان شاء الله باذن الله غادي نكون عند حسن الظن ديالكم انا وبنتي. وتنتمنى منكم تتابعونا في هذه القناة وتتابعونا وديروا لنا ال j'aime وديروا لنا ال partage، وان شاء الله راه غادي تكون قناة مختلفة على القنوات. وكنتمنى يعجبكم هذا المحتوى بزاف بزاف، واللي عجبته الفكرة يخليها لنا في les commentaires، وحتى اللي ما عجباتوش راه عجبتنا حنا، وحتى اللي ما عجباتوش خليها لنا في ال commentaire. كاينين الناس خايبين والله ما غاديش يبغيو لك الخير، غادي يقولوا لك لا ما ديريش هكا، ولكن لا المهم حنا مرتاحين وعجبتنا الفكرة وغادي نخدموا عليها مزيان مزيان وجاي غير الجديد، وبقاو مترقبين. الناس الا ما عجباتهمش هاد القناة هادي وهاد المحتوى اللي بغيت ندير ديال القصص، بان راه ما يمكنش ليا انا. عندي جوج قنوات دايرة فيهم محتوى ديال الروتين، ديال المقالب، ديال الخرجات، ديال النشاط في الضحك، ديال المجموعة انا وبنياتي، ديال بزاف د الحوايج. ما يمكنش ليا هاد القناة حتى هي ندخل فيها هاد المحتوى، بانه انا بغيتكم تغيروا شوية. الا كنتو تتفرجوا في هذاك المحتوى، بغيتكم تدخلوا تفرجوا في هادي في محتوى اخر. وبالليل ملي تكونوا ناعسين وبغيتو تصنتوا وبغيتو تسترخاو. و by the way، راه قادينا ال background اللي بغينا نعودو نصورو فيها. ما عرفتش نشاركها معكم دابا ولا نشاركها معاهم دابا. شاركي معاهم فين بغيتي تعودي تصوري وشنو دايرة وشنو. ولا نخليو عليهم مفاجاه. يلا الحباب ديالنا. اللي بغى يشوفها يقول لنا، نديروها ليه فيديو نشرح ليه اي détail فيها وكيفاش اختاريت بالضبط داكشي. المهم ما غاديش نطول عليكم هذا الفيديو حيت هذا الفيديو يقصر. تنشكركم، كنتمنى منكم تابعوني في قناة مولات الخاتم. والقناة كي قلت لكم اخوتي، محتوى غادي يكون زوين ومحتوى غادي يكون راقي ومحتوى غادي يكون هادئ. زوين زوين. هادئ هادئ هادئ. يلا الخوت، كنتمنى نلقى منكم الدعم وال partage، partage، partage وال j'aime، كثروا من الكومنتات. يلا خوتنا، الكلمة الاخرى لك. وبنقول لهم بلي هاد القناة فيها حجايات اللي قدام بزاف بزاف، وما عمرني شفت شي واحد نعاودهم ولا ما عمرني سمعتهم، فهمتوا؟ يعني غير ترقبوا هاد القناه، واللي ما ابونيش اول مرة يطلع لي الفيديو تابوناو، راه جاي الجديد. وتفاعلوا مع هذا الفيديو بزاف بزاف، حيت هو اللي غادي يحفزنا اننا نبقاو زعما نجيوكم رجعه قويه، فهمتوا؟ الا ما لقيتش هاد، بلاتي قطعتك بنتي، الا ما لقيتش هاد الفيديو فيه الاستقبال مزيان، راه اذا ما غادي ندير لكم والو. ولا انا لقيت عندي الاستقبال بانه بغيتوني ونعاود لكم قصص ونعاود لكم حجايات، ولقيت الاستقبال في هذا الفيديو، يعني راه حتى نتوما غادي توقفوني على رجليا وغادي نزعم وغادي ان شاء الله نعاود لكم كل نهار الجديد، وكل نهار ما غاديش نزكى عليكم وما غاديش نبخل عليكم. والخيار كي تيقولوا كيبقى لكم نتوما المشاهدين، عندكم نتوما، يعني راه نتوما طلعوا الفيديو وانتم تهبطوا الفيديو. بغيت نقول لكم باللي اللي بغى يعاود لينا شي قصة ديالو يخليها في انستغرام، غنحط لكم انستغرام ديال ماما هنايا، ولا غادي نشريو شي نمره ونعودو نخليوها لكم هي فاش تعودوا تواصلوا معنا. غير بالنسبة للي بيعاود لنا شي قصة ولا شي حاجة طرات ليه ولا شي حاجه، شي عبره بيوصلها للناس. ايوا هذا هو الفيديو. هذا هو فيديونا اليوم معكم اليوم الخوت. كنشكركم، شكرا لكم، ودعموا قناة مولات الخاتم.